وكابرنا لبغداد، الجو كلش زين والطريق هم خابرناها، وان شاء الله التوفيق للجميع. راح نطلق الحمام اليوم، الساعة اليوم الاربعاء 18/12، الساعة 10:48، هسه 49، راح تصير 50. اقول لك اطلق. طبعا الاجواء جاي يصير، هو ينطيها مشمس ورطوبة، بس يطلع ضباب الصبح، دائما ضباب الصيف. هنا المكان مفتوح وبعيد عن الشارع. توكل يا الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد، صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. هاي الطيور اتجهت، تسرت صرت فوق العربة واتجهت. بالتوفيق ان شاء الله للجميع.